اليوم راح أعلمك كيف تخفف من آلام المفاصل وآلام الظهر باستعمال ملح البحر. علمنا دكتور، تابع الفيديو. مرحبا متابع العزيز والمشاهد، الجديد معك الدكتور فراس العلي. اليوم نتحدث عن كيفية استعمال ملح البحر للتخفيف من الآلام المفاصل والظهر. في الحلقات السابقة تحدثت عن كيفية استعمال ملح البحر لطرد السموم من الجسم. يمكنك مشاهدة هذا الفيديو على هذا الرابط هنا أو في أسفل الفيديو في الوصف. وطبعا في الحلقة السابقة تحدثت عن 20 فائدة لاستعمالنا للملح البحري. أيضا يمكنك مشاهدة هذا الفيديو على هذا الرابط هنا. طبعا اليوم نتكلم عن آلام المفاصل والظهر بشكل سريع وكيف نتخلص منها باستعمال ملح البحر. اخواني الكرام، بالنسبة لمشاكل الظهر والمفاصل والعضلات، عندي خبرة أكثر من 20 سنة بعلاج هذه الحالات. شفت حالات كثيرة جدا، ونخصص بإذن الله تعالى قسم خاص أشرح به عن هذه الحالات وكيف يجب علينا أن نهتم بجهازنا العضلي، لأن السبب الرئيسي وللأسف إنه ما حد يشرح عنه وما حد قاعد يعني ينطيك السبب الحقيقي لهذه المشاكل. هو مو العظم أو المفاصل أو الفقرات، هو الجهاز العضلي في البداية ما يقوم بواجباته على أتم وجه، ويرمي ببعض واجباته وحمولته على الجهاز العظمي، وبهذه الطريقة يقوم الجهاز العظمي بتحمل طاقة أكبر من القدرة التي هي يتحملها. خلينا نتكلم اليوم عن كيفية استخدام ملح البحر للتخفيف من آلام المفاصل وآلام العضلات وآلام الظهر. طبعا تحدثت عن خصائص ملح البحر في الحلقة السابقة لكي ما نعيد ونزيد. كيف تستعمل ملح البحر كمخفف للآلام؟ نشتري ملح بحر أي نوع من أنواع، هاي حتى اليوم جبت نوع جديد، أي نوع تلاقيه بالمحلات يمكنك شراء أي نوع من أنواع ملح البحر وأرخصها. ما تدور على الغالي، حتى الرخيص أرخص شيء جيب ملح بحر أرخص شيء وبعبوات مختلفة. ولكن للأفضل إحنا نحتاج أقل شيء 10 جلسات نحتاج ملح البحر، ولذلك يجب علينا أن نشتري تقريبا ما يعادل 5 كيلوغرامات من ملح البحر. كيف نستخدم ملح البحر؟ يكون عندنا بانيو بالحمام أكيد. طبعا مو كل الشقق والبيوت الحديثة الآن بها بانيو بالحمام، ونستخدم ملح البحر بإضافة ملح البحر في مياه دافئة تقريبا تصل حرارتها إلى 40 أو 45 درجة مئوية، مو أكثر ومو أقل. 40 أو 45 درجة مئوية. تعبي البانيو بالمياه اللي تقدر أنت تغطيك بشكل كامل، طبعا بس رقبتك على قدر الإمكان. أنا أعرف أنه أحجامنا مختلفة، يوجد منا الطويل والعريض والسمين، أنا أتفهم هالأمور، ولكن مهمتنا في هذه الحالة أنك تغمر جميع مفاصلك بالمياه الدافئة المخلوطة بالملح البحر. هاي عندي أنا كمية نص كيلو من هذا الملح، نخلطه في مياه دافئة، مياه البانيو التي تغمر جميع مفاصلك وتغمر الظهر وحتى مفاصل القدمين. أوكي، وتجلس في هذه المياه ما يعادل 20 دقيقة أو نص ساعة حسب إمكانياتك، ولكن في متوسط نحن نقدر نتكلم عن 20 دقيقة. طبعا بعد ما تقعد هاي 20 دقيقة بهذا البانيو، تقوم بعملية الاستحمام بدون استعمال أي نوع من أنواع الشامبوهات أو الصابون أو أي شيء، بس يعني ترش نفسك بمياه دافئة.
يعني ما تتحمم، ما تستعمل شامبو او صابون او شيء، لا، لان احنا مهمتنا من هذا الملح هو ايضا تحريك الدورة الدموية، تنشيطها وفتح المسامات. وطبعا له خاصية، هو ضد الالتهابات ويساعد على تخفيف الآلام، يعني حتى هو يخفف من الآلام. طيب هسه دكتور، شو الفائدة اللي احنا راح نحصل عليها من خلال هذا المختص؟ اخواني الكرام، عندما انت تغطس نفسك كاملة بالمياه الدافئة مع الملح، سوف يقوم هذا الخليط من المياه والملح على إرخاء العضلات. وعندما ترتخي العضلات يعني تخف الضغط والشد على الأعصاب، يساعد على تنشيط وتحريك الدورة الدموية. إذا يكون هناك التهاب أو زلال أو تجمع زلال حول المفصل، يساعد على أيضا تخفيف من هذا الزلال وهذا الالتهاب، وهذا يساعد على تخلص الأعصاب من الضغط الموجود عليها. ففي هذه الحالة احنا نضرب 10 عصافير بحجر. أولا نخرج السموم من جسمنا، نرخي عضلاتنا، نقوي ونساعد الدورة الدموية، نخفف الضغط عن الأعصاب، نخفف الألم، نخفف الالتهابات، الزلال. هذه الأمور كلها تساعدنا وبأرخص ثمن، لأن الأبر والحبوب يعني تتطلب منا يعني طريق طويل لكي تصل إلى هدفها المطلوب، ومو دائما تساعدنا. هاي أول شيء. ثاني شيء، بالنسبة للأدوية المسكنات، كثر شرب هذه المسكنات يؤدي إلى مشاكل أخرى جديدة، وخاصة للناس التي تعاني من مشاكل في المعدة وعندها مشاكل بالجهاز الهضمي. هذه المسكنات تؤدي إلى مشاكل في الجهاز الهضمي. أيضا يعني تؤدي إلى هشاشة العظام للأسف. فإحنا يعني هدفنا نخفف الضغط الكيميائي على جسمنا، ننطيه أشياء طبيعية، أشياء رخيصية. أنا أعرف هذا الشيء الآن مو بالموضة، ما حد يتكلم عنه إخواني الكرام، وأنا بيني وبينكم حتى أجد عتاب من بعض الإخوان الأطباء، يقول لي دكتور هسه شلك بهاي الورطة أنت وتتحدث عن الملح وما ملح والخل وهاي الأمور كلها، خلي يأخذ دواء ونخلص. لا إخواني الكرام، ويجب إحنا أن نجدد من نشاط جسمنا بطرق طبيعية. فهذا طريقة طبيعية، طريقة رخيصة يتمكن من شرائها جميع الناس. طبعا سئلت سؤال لكي لا نطول الفيديو بالنسبة بتعليق دكتور، إذا أنا عندي ضغط أعاني من الضغط، ارتفاع ضغط الدم، ما العمل؟ هل يمكن استعمال الملح لو لا؟ إخواني الكرام، يجب أن نعرف ما سبب ضغط الدم. من خلال خبرتي أيضا وتعاملي مع الناس وضغط الدم، كثير من حالات ضغط الدم تكون بسبب الشد العضلي الهائل على الجسم، يعني يوجد شد عضلي هائل. فهذا طبعا، والأوعية الدموية هي عبارة عن يعني أنابيب، فلما تضغط عليها العضلات طبعا راح يرتفع ضغطك. وتكلس أيضا العظام وتجمع الأملاح هذا يؤدي إلى ارتفاع ضغط الدم، ولذلك يجب أن نحدد ما هو السبب الرئيسي لارتفاع ضغط الدم. ولكن لكي نحمي نفسنا من يعني أسباب مختلفة احنا ما نعرفها، وإذا أنت ما عندك معرفة بهذا الشيء، الأفضل أن ما تستعمل 500 جرام في البانيو في المرة الواحدة، استعمل كمية أقل. هاي أول نقطة، استعمل كمية أقل، استعمل 200-250 جرام. وبعد الحمام وبعد هذا وبعد ما ترتاح بقليل، افحص ضغطك وشوف شلون كيف أثر هذا البانيو أو المختص على ضغطك. ولكن يجب أن تقيس الضغط أيضا بطريقة صحيحة، لأن إخواني الكرام حتى قياس الضغط يجب أن يكون بطريقة صحيحة، لأن يوجد أشياء كثيرة سوف نتحدث عنها في في حلقات أخرى. يعني على مستوى بطارية ضعيفة ممكن تعطيك قراءات خاطئة وصرت تشرب أدوية. فهدفنا إحنا نعرف السبب الرئيسي لأوجاع الظهر وأوجاع المفاصل. نخصص قسم كامل لكي ما نطول هذه الأمور كلها.
أحاول قدر الإمكان أن أبسط الأمور، أعطيك معلومات سهلة بسيطة رخيصة الثمن لكي تساعدك وتساعد عائلتك. إذا يعجبك هذه المعلومات اشترك بالقناة وفعل الجرس لكي ننشر المحتوى الطبي الهادف. أحبكم بالله وإلى اللقاء.